يا عمو، يا عمي، يا عمو، عمو، يا عمو، قوم يا عمو، برد، قوم. السلام عليكم يا أهل الخير. هذا الطفل لقيته نايم على الرصيف قريب من بيتي. عم بيقول إنه من الدانا، أبوه بليبيا، ما عنده حدا يهتم فيه أو يرعاه. فيا ريت من أهل الخير اللي بيقدر يساعد هالطفل. وعم بيقول عنده أخين، عند محل علي بوظة بإدلب المدينة، بيناموا هون، بيشتغلوا بمسح السيارات. فأهل الخير يا ريت يكون في استجابة ويشوفوا وضع هالأطفال، شوف بلكي منردهم لأهاليهم. الحياة بالشوارع ما هي حل. هول الأطفال لازم يكونوا بالمدارس بين أهاليهم، عم يمارسوا طفولتهم بشكل طبيعي. الله يجزيكم الخير يا رب.